ولا حرف القرا ولا حرف النوم، فقط مشاكل بنص راسك جايب اجلك. عم تفهم شكري؟ عم بفهم عم بفهم. معقول شكري؟ ابو خالتي ياسين ما له علاقة بالمشكلة كلياتها، بتشيله من راسك النوم. أنا أجيتك على الدنيا لأثبت لك إني بقدر أصل لك بيمك أنت تكون وليكني بنص بيتك، حتى لو رحت لآخر الدنيا بقدر أصل لك. عم تفهم ده؟ عم بفهم عم بفهم. أمرك أمرك عبود أمرك. حاضر حاضر. شوف بعينك، أنا عبود الشامي، أنت بتعرف منيح شو يعني عبود الشامي مو هيك؟ بعرف. ياسين بتشيله من مخك منوب لأنه ما له علاقة. ما له علاقة، ما له علاقة، ما له علاقة. شو هي؟ ما له علاقة منوب، عم تفهم؟ اسمعوا لا، هلا بيطلع من هون إيش كان بسمع صوتك قسما بذات الله لأطرعك فشكي موتك بأرضك، عم تفهم؟ لا تحرك، ها؟ لا تحرك. لا تحرك. لا لا تحرك. لا. ولك يا عالم، ولك يا كرفان، عبود هون، ولك عبود هون. لك امي شوفي، لك شكري وين رايح؟ لك شو بجوزك؟ ما بعرف يا مرت عمي. لا عمتي شو صاير؟